اليوم يا اخوان اول تجربة الي في ملاعب دوري السلة للمحترفين NBA. وين رايحين اليوم بدنا نحضر ايش من اولى المباريات للبولز واجينست ذا سيلتكس، مباراة كرة سلة. طبعا الحمد لله كل شيء بتقدر تعمله اونلاين. قد سعر التيكت حصلناها؟ تقريبا $65. وانا كمان شيكت التيكت على الويب سايت، في تيكت كمان لل VIP روم او شيء زي هيك، هاي بتوصل $3000 تقريبا. رح نوريك اياها هناك. لما بنوصل هناك بتشوف الفريق ساعتها. بشكل عام بتوصل الافات، بعض التذاكر وصلت $15,000. واو. طب ليش سموه بولز؟ Their mascot is the bull. كم مباراة حضرت في الملعب؟ This is my second time. You're excited today? Yeah. كيف بدنا نصف الباركينج هسه هناك؟ اب اسمه سبوت هيرو، بتحدد انت وين بدك من اي ساعة لاي ساعة باي يوم. راح ناخذ بالضبط عندك انت وين احنا بدنا نروح. احنا بدنا نروح على ايش؟ على يونايتد سنتر. فبس تعمل عليه سيرش بعطيك هو في اي مباراة. مثلا احنا بدنا اللي هي تاعت باستن سيلتكس تاعت اليوم. اعطاني وين عندي انا، هاي موجود $24. عندك انت الباركينج ومشي اقل من 0.1 مايل. خلص يا بتروح انت مباشرة، بتعطي انك انت دفعت وبس. طبعا اليوم راح نوريكم مشاهد كثير رهيبة من هذا الملعب اللي هو اسمه يونايتد سنتر، اللي تأسس عام 1988 ميلادي. ليش مباراة كرة السلة في أمريكا تختلف عن أي مباراة ثانية في العالم؟ عشان انت هون مش بس بتيجي بتحضر كرة سلة، انت هون عندهم اشي بيحكوا له الانترتينمنت، عملية ترفيهية. يعني انت بتيجي بتحضر المباراة بنفس الوقت بيكونوا حاطين له شغلات معينة بحيث انه افراد العائلة من الكبير للصغير ينبسط فيها، من عروض سحرية لمسابقات الجماهير بخلوهم يلعبوا فيها، شغلات ثانية بخلوا الجماهير تربح فيها. عملية ترفيهية كاملة. حتى الأطفال لسن معين بيدخلوا ببلاش، مش مستعد انك تدفع تذاكر. ناس كثير راح يجي يحكوا لك اسعار التذاكر غالية ومش غالية، لا، انت بامكانك تشوف وتحجز على مباريات معينة، مقاعد معينة، تكلفتها راح تكون عليك مش كثيرة، وخاصة بتحب تعيش هيك تجربة. هذا النادي اليوم جايين نحضر له اللي هو شيكاغو بولز. هذا فريق شيكاغو اللي هو ثيران شيكاغو، من الفرق العريقة والمميزة لعدة أسباب، لأنه لعب معهم أسطورة كرة السلة العالمي اللي ما بتكرر اللي هو مايكل جوردن. طبعا مايكل جوردن أحرز مع هذا الفريق تقريبا 6 بطولات خلال مسيرته اللي هي 14 سنة في هذا النادي. فخلينا نعيشكم الأجواء ونحكي لكم معلومات أكثر عن هذا اليوم الرائع. يا اخوان هون مشجعين دائما موجودين جنب بعض، هذا فريق البولز، هذا فريق السلتكس، يعني دائما الفرق والمشجعين بقعدوا وين ما كان مع بعض في كل المدرج هون زي ما انتم شايفين، كلهم جايين يستمتعوا وبروح رياضية عم بشجعوا الفريقين. صراحة أجواء كثير رائعة ومميزة. وشو بيحكي المثل؟ إن كان حبيبك ثور اللي هو فريق البولز ثيران شيكاغو البس له أحمر. موضوع هاي شاشة العرض أبو خميس أفضل شاشة عرض موجودة في أي ملعب بيعرض مباريات سلة أو هاكي في كل ملاعب أمريكا. هذا الملعب بوسع أكثر من 23,000 متفرج، بالإضافة لأنه سنوياً بصير فيه أكثر من 200 إيفنت داخل هذا الملعب.
ملايين الناس بتيجي على هذا الملعب سنويا. ملعب كبير وضخم وكثير رائع. الملعب عبارة عن 4 طوابق، كل طابق موجود هناك مطاعم وكافيهات ومراكز للتسوق بالإضافة لمناطق الخدمات. وبتضم الطوابق أيضا غرف خاصة اللي هي غرف VIP، وهي عبارة عن غرف فندقية فيها مساحات كبيرة. المقامرة جزء أساسي من حياة الناس في أمريكا، عشان هيك موجود في كل طابق مركز للمراهنات. موجود محلات خاصة لبيع منتجات الفريق، بالإضافة للمعارض الموجودة للفريق والتماثيل لأشهر اللاعبين وكثير من مقتنيات النادي المعروضة بشكل بارز في هذا الملعب. طبعا هناك خلفي في الصورة اللي هو تمثال مايكل جوردن اللي هو أفضل لاعب أمريكي لكرة السلة. هذا التمثال موجود في ملعب اليونايتد سنتر في شيكاغو. مايكل جوردن MJ the GOAT of NBA the GOAT of basketball، أعظم من أنجبت ملاعب كرة السلة العالمية مايكل جوردن. طبعا شوفوا هون الأسواق تبعت فريق شيكاغو بولز، ببيعوا كل إشي داخل المحل. هذا الجيرسي سعره $90 اللي زي هيك. عندك أنت الجداد أغلى $130. واو. بعد المباراة الرهيبة اللي حضرناها في يونايتد سنتر لشيكاغو بولز، صراحة كانت أجواء رهيبة أطلعناكم عليها. ودائما اكتبوا لنا رأيكم في التعليقات، هل حضرتوا مباريات للNBA من قبل في الملاعب وشو رأيكم فيها؟ فلا تنسونا بالدعم باللايك الشير والسبسكرايب. وإيش يا شباب؟ سلام. سلام.